جماعة ثواني، لا حدا يطلع صوت، عم دق لي علي القني، ما راح اقول لهم انه انتم عندي. وليش ما راح تقول له؟ لك هلا زعرف انتم هون بدي يجي يقعد، والله العظيم القعدة معه صايرة قرح. لك حقك بس مشيها. يعني الله يجي؟ ايه معلش خطاي، خليه يجي. الو. الو. الو ابو علوش. ايش في ما في؟ والله ما في شيء، قاعدين انا والشباب عم نسمع اغاني بس ما حدا مبسوط، يعني شوي تاني نقوم نقتل بعض، بجوز نموت. اذا بدك تفضل. يلا شي ربع ساعة. يعني جاي؟ ايه يلا على الطريق. شوف علي قاعدين قعدة مراجل، اذا بدك تجي تقرح القعدة خليك في بيتك. انا المراجل وصحاب شبريتك ابو ساطور. تلحى الشحاط جحش. تفضل. مرحبا يا جماعة، شلونك ابو حميد؟ شلونك نشنوش؟ ابو علوش من بعد اذنك ممكن تقوم تغسل اجريك، لانه من وقت ما جيت في ريحه، خلي لي. لا على فكرة الريحة ما مني. يعني شلون لا؟ قوم دقيقتين هي منشفة غسلن وبنقعد كلياتنا مبسوطين، يعني اجريك كركبوا القعدة، يعني طلع نور صار يشم من تمه. على فكرة اجري انظف من شواربك. طب ليش هلا بتغلط؟ عم بقول لك قوم غسل اجريك، والله ما هو حرام. على فكرة ها يعني ما في ريحة ابدا. يعني شلون في ريحة اجريك؟ ها؟ شم، وقف قلبي، قوم غسلن. يعني مالك منطقي. لك ناطر مشتاق، لك مشتاق لو رحتي بقلبي وبعيوني كمان، وعشفافي اسمك يا حبي وبيغر العشقان. لك انا ما بنسى، انا ما بقسى، لك قلبي الغالي كل. خلص اشبغ عليه العاد انجلقت. ها تفضل كمل غنية. يعني ليش عم تجعر؟ صبري لك صبر الجميل وتجاوز الصبر، لغة الحوار. علي اشبك شوي شوي غني، غني مع الموسيقى. إن رأتني جنبها انام. شوي شوي يا جحش. لك خليني قلبكم كل. خلص قوموا ناموا، ما ضل اغاني. يا جماعة بربكم بس اسكتوا، بدي ابعت تسجيل صوتي. لك خلي لي قلبك ابو حميد، ان شاء الله بلكي قريبا بننزل على تركيا، بظبط الامور وبتهنى فيك وبتتهنى فيني. شو بتهنى فيك بتهنى؟ لك خلي لي قلبك روحي، خلي لي نظرك روحي، والله العظيم هيك ان شاء الله قريبا بننزل على تركيا. شو استني؟ لك خلي لي قلبك روحي، ان شاء الله هيك قريبا ننزل. صوتي ما حلو. لك خلي لي قلبك روحي، ان شاء الله هيك قريبا بنزل على تركيا مظبط الامور. لك خلص بقى اكتب له كتابه. لا خليها تسجيل احسن. خلص فهمنا، بعته. طيب خلص ما شوي. لك خلي لي قلبك ابو حميد، لك والله العظيم مشتاق لك، ان شاء الله هيك قريبا بلكي بننزل على تركيا. خلص بعتها سمعونا. لك خلي لي قلبك ابو حميد، والله العظيم مشتاق لك، ان شاء الله بلكي هيك قريبا بنزل على تركيا ونظبط الامور ونطول هيك، بلكي بنعملنا سياحة حول تركيا. طلع نور عم بسمع تسجيله مرة ثانية. يلا طول بالك معلش. طولت بالي، خلص طفي اشبك. بالله سمعنا شوي. لك خلي لي قلبك ابو حميد، والله العظيم مشتاق لك، ان شاء الله بلكي قريبا بنزل على تركيا ونظبط الامور ونطول هيك، بلكي بنعملنا سياحة حول تركيا. لك يا هلا بيضحك، لك اعطوني ساق الكباب تشكى في عينه. شلون الاولاد؟ كل امورك تمام؟ شلون الشغل؟ لك خلي لي قلبك روحي، اقسم بالله مشتاق لك، والله العظيم مشتاق لك. يلا خلصنا، ها حاج تعيد. لك خلي لي قلبك ابو حميد، والله العظيم مشتاق لك. خلصنا بقى.